لترفها 4 عامت حنت معلتي فتينا كودقك أيه بهوتنا من أركب القرياها 4 عامت تبن حرك أو أمرهم تملالس أفتن 10 عامت لبعت كذي من لسلبن حسابيت قعب أونا له زمن لنورو سوات لفت أريهم لك من لسو كحطياتهم لك تسأريو 220 نانسها عامتات توهيوهم نيرو سلام زغيرهم تغذتلتي دا من دايس حدا ميديا همين ياهم دحنا لكم قبل لهمو سلامهم يزح لو ما عند دما هم التلمده حنتي حزر لتنا ممهرت لغه تاريخ حزركم مزين ياهم لخيرهم تغذتلتي حدش لهم سبسكرايب نبارك لهم دما فيديونا لايك بمقارهم تجمروا يا منيه حزب بقطتها لا تاريخنا بينهم لنورو حدا منوكسي نيرم ازوم منوكسي كل جزي لسيطان يقللوه يرحقوه يتصيفوه نيرم بزي أقوامهم مزي لبزح عامثات فتقارئهم لاقلقلو لسيطان لارحقوه ينورو بتعمي تتصيفوه سيطان نعوم كودق نعوم لافتنا لكأتي بزح يتعر نيرو خويني قنا كستاخع اللي خالي كابعلتات حدا معلتي بزوم قدوس أبو لما تساودي أولاتيلو حدا تنكل سيطان يحسب كوفي لو ملو لابنورو بعدتهم خيدو سمعنا فتقار مقلقلي بزح عامتات أو زبعت تخونخا نأملاكها كتقلقلت لها أنا منم عينة فتنا مس فتقاريخا لكتسألقكا موكي رأي فلتي سلم انتا إخاما كل قزي لاي تسألقني لاي تسأيفني ولو السخا نافترتات كله تسألقيخا سلم انتا لأخا لي تسألقكا حزي تفاكا قصي يولو أزي ساعات إذا سيطان كازن بهيوت لمنوار الترفها 4 عامت حنت معلتي فتينا كودقك أيه إلوهم يخد أوزي ساعات إزم أبو سيطان كابل تناقرهم قالت بهيوتنا منوار كابل قرياها 4 عامت تبن حرك أو أمرهم تملالس كل ناقرهم حدق قبيلهم أها لكا دحر خزسي ل4 عامت لأكل بهيوت كتأنحية لبن حساب لا برسهم يعتي قتلهم أمو اندحر ل4 عامت لأكل بهيوت كتأنح خيلة وينس اتن 10 عامت لبيت السوي سلام نيلة أو علم نيشتك الزناقيعة أفتن 10 عامت لبعت تيلي من لس للحساب يتقعهم قتلهم لكع هم تلولوه علماو نقرات أشميتوهم كاب غزي 4 عامت نمنوار عدل اندحر هاليني إذا عالم منم إير آخر لاي نيشتك الزناقيعة نيشتك هيوت رئية تتبلس منم تشقر يولي إيلو متحفهم أغميتهم كبعتهم لغيقهم لا كتما يخدو بالحزن هونتات قنا ازوم أبو لي تردقوا نقرت هالليا كان يوم بالحات بالعلي سيطان نود سبب الكسحت لتقامل لهم بالحاتات بعد فيه هم لول صويو نقرهم زيو سيطان ازكال زكنا قرهم لخالة ناو حقي اتوم سبعي لغتصل 4 عامت بهيوتنا منوار عدل هاليوم ليخونس اتوم قدس لنور منوكسي بهم زعينت قنا بزحنا منوار عدل النيكا قنا واتعطيخا بالليل ممغنيتا اتو قدا مولو خنا هيوت لكسلا تشيلو لا علماوي هيوت لا حقيات لك ملسو تسفا غيرو لفحاسو تنكوليو ازنا قاطموم نجر بمولو ناسيطان فتنا مخانو ليتردو اتوم ابو كبعتهم لغيقهم لو علم قبل تملسلو امبل سالساي معلتي امريت كنبرولو التفقدلهم عدمه توديو ملائكه موت مزيو نفسهم كابسغون فليو يوسدا انا نو زمن لنورو سوات لا فطاريهم لك ملسو كاب حطياتهم لك تصاريو 220 نانسها عامتات توهيوهم نيرو خوين قنا اتهم حزبي فطارينا انحنا لكين يطفق توساخي عامتي بنا إلهم اي مسغوني اكوداس كاب دحر خزي 220 عامتات اندحر هالينا خوينو اتن 200 عامت هم دستانا لا نبرنا لا تزناقعنا علماوي هوتنا لا نبرنا افتن لقرية 10 عامتات نسهانا اتينا إلهم يمحاسيوهم خوين قنا كل نقر بحساب ملكعك خدي خالي اما بل 200 عامت اتو حيال ماي موقع جميرو علم لك تطفق غيروا ان الخيركم تخدتلتي مزعتينا سنفات شلتنياتات كنخون لغرنا نجر غزي اني انايو غنا اينا لبل اتحساسبانايو خوين غنا لو ما انت مش
ምሸት ሃሪስና ናጋንጉሆ ከብራሶም ምስሊ ለዓሉ ሰባት ዝርዝር ተኾናኸ ኢልና ምሕሳብና ጥቕምን በይ ጉዳት የውሊ ሰይጣን ናወዲ ሰብ ዕድመ ኩስኽ አይደሊ ምክንያቱም ዕድመና ኩስኽ ተሎ ቀስ ብቀስ ላስተውዓልና ላፈጣሪ ክንምለስ ሃምልልና ላተረዳና ክንኸድ ንኽእል ኢና ኮይኑ ግና ሰይጣን ወሳኺ ዕድመ ሃምልልና ለሓሰብና ልክዕ ከምቶም ኣቦ ልጀመርናዮ ናይ ጽድቂ መንገዲ ልክነቋርጽ ላብ ዓለማዊ ነገር ላብ ሓጢኣት ፈጣሪ ላብ ሊፎትዩ ነገር ክንኸድ ድልይቱ ስለልኾነ ኩሉ ግዜ ኣብ ኣእምሮና ኣነኮ ሞዋት እያ ድሕር ሰከንድኮ ኣባየታይ ሃምሊ ፍጠር ኣይፈልጢ ልብል ኣተሓሳስባ ልክንርስዖ ይገብር ብርግፀኝነት ኣብ መሬት እንደይለኣክል ዓመት ከም እንነብር ሞትና መኣዝ ከም ንመጽእ እግዚኣብሔር እምበይ ሰይጣን ክፈልጦ ይኽእል ስለዚ ዕድመ ንእዩ ግዜ ንእዩ ልብል ተራ ና ሰይጣን መታለሊ ልጎድና ሓዲግና ክንሰርሖ ዝግበአና ነገር ክንሰርሖ ሃምልለና ንፈልጦ ነገር ሕዚ ንስርሐዮ ናሎማዓንቲ መልእኽትና እዩ لخيركم تختتلتي فيديونا همزة راكم تمثل نيرا هم الفوتكم تسفى يقبر لكم حسب أستايت أو كومنت سيكشن أو مثلي زي فيديو زيا كريان نيوو جزيو باقوا وقت كم نيوو لتولو سدما شير بمقبار تحاوروا أغطس علي بخلي ممهر لخون تاريك اسكان نقانا تاتا